نام نام والله نام نام هنا. ويا من نام الحسين تدرون؟ ما معقول الخطباء كلهم يقولوها، ما سامعين من الخطباء ما معقول. اكو واحد هنا الحسين شبقه ونام هنا، نام نام شبقه ونام، توقع قدام عدوانه يشبقه وينام، بحيث انا سامع من كبار الخطباء الماضين رحمة الله عليهم وحفظ الله الموجودين، سامع من الماضين أنه عمر بن سعد دار وجهه يعني مثل، قالوا له ايش بيك؟ قال لهم كسر قلبي الحسين. قالوا له ليش؟ قال لهم شافوا الوليده ونايم. الشاعر يقول قام حسين يضرب ايده بيده، يا قام حسين يضرب ايده بيده ويخضب شيبته من دم وريده، هذا يخضب شيبته من دم وريده، ابو محتار يم جدة وليده. ابو محتار يم جدة وليده، يريد ويا للمخيم يعيده. ليش يعيده؟ يا يابا يعيده، عمته تنتظر وامه تريده. تقول لي شنو مصيبتك يا ابا عبد الله؟ ما تفهمني شنو سرك يا ابا عبد الله. الله اكبر يا جماعه، كل مصيبه، كل مصيبه يوم يومين ثلاثة أربعة تروح تنسى، من يبكي عليها بعد؟ من يبكي عليها؟ ما تقول لي هذا الحسين من آدم لليوم الدنيا تبكي عليه.